Mes amis, bonjour et bienvenue à votre chaîne AOB Canada بالدارجة ومرحبا بكم في القناة الأخرى اللي هي AOB Immigration Français et AOB Éducation, une très bonne chaîne éducative. كاينش بحالها تقريبا فيها دي كور زوينين ديال الكونتابيليتي ديال لوجيسيال فينانس كوميرس اكسيتيرا. دونك اليوم غادي نحاول نجاوب على الاسئله اللي كيجوني في اليوتيوب. اوكي. Sidi قال لك ça prend 7 ans d'études pour devenir médecin en Algérie et je ne vois pourquoi pas on doit passer par tous ces obstacles pour exercer au Québec. C'est normal يا أخي. آه، c'est normal. اوكي دونك سي نورمال لان لوبيات ديال ديال لي ميدسان هما اللي دايرين هاد القضيه هادي. اوكي هما اللي دايرين يا اخي هاد القضيه هادي باش يديروا داكشي اللي باغيين وصافي. دونك كاين واحد اللوبيات اللي هما صحاح اللي كيحاربوا هاد القضيه دي، يعني كيعكزوا كاع. هو بزاف ديال لي ميدسان دابا كيخدموا في ساكن دي شوفور دو طاكسي. تصور ولا كيرجع مثلا يقرا شويه ديال لانفيرمير، هادشي اللي كاين. اوكي. سي بوركو لو بروشين لايف انا فيه دابا. Je vous posais une question, s'il vous plaît. J'ai reçu mon visa d'études Canada. Est-ce que je peux venir là-bas ou tant que je suis enceinte? شحال نقول لك، بالنسبة la femme qui est enceinte, il suffit juste de déclarer l'état ديالها. OK, et de prendre une bonne assurance, c'est très important. لأن إلا كنتِ جاية ما قلتيش شنو جاية résidente ولا touriste ولا طالبة. Même les résidents permanents, quand ils viennent ici, il faut qu'ils cherchent une assurance de 3 mois le temps باش تخرج لهم la carte soleil ou bien la carte ديال la maladie, assurance maladie Québec. Franchement, vous êtes beaucoup mieux hein, sans le béret. sans le béret. قال لك أسيدي راك مزيان. أخي بغيت نسولك، واش ممكن كندية ترسل ليا تأشيرة خطوبة كما تفعل أمريكا؟ وشكرا. ما كايناش شي حاجة سميتها تأشيرة خطوبة، كايناش. كاينة اون انفيتاسيون هي اللي كاينة، مي ما يقدرش تكتب لك في الانفيتاسيون با جو سوي فلان فلانة جو ديزير انفيتي فلان مون فيونسي. Non, non, ça n'existe pas. Non. Mais en tant que personne, oui, il peut t'envoyer une invitation tant qu'il a les moyens financiers pour subvenir à tes besoins. Est-ce que vous allez vivre séjourner chez elle ou bien عندك اوتيل وغدوروا الى اخره. دونك كيمكن لاي واحد في كندا يصيفط اي واحد اون انفيتاسيون، فهمتيني. والانفيتاسيون يا اما اللي غيصيفط لك يسناه هو، ولا يدي عند كوميسيار على سيرمونطاسيون يسنى عليه $5 مع $10. وفي البلديه انا كنديرهم فابور الناس كيجيبوا ديال لا سيرمونطاسيون ديالهم كندير لهم في سبيل الله. انا المتتبعين ديالك مرحبا يا اخي مرحبا. ان شاء الله ما تحل الحدود غير نجي لمونريال. بغيتك الله يعطيك صحيحتك تعطيني عنوان التليفون ديالك الله يجازيك بخير باش نجي نفتح واحد الملف عندك الله يرضي عليك. اولا انا شو با كونسلتون، مازال ما عنديش لو بيرمي ديال كونسلتون. انا كنعطي استشارات سون ريتريبيسيون وهذه الي ليغال. مي الا كان شي واحد كيعطيكم معلومات ويتخلص وهو ما عندوش لو بيرمي، هذا كيتسمى نصاب وشفار واللي enfreint la loi. Il risque $100,000 de pénalité et 2 ans de prison. جوج عامين في عكاشة. اوكي دونك مرحبا. بالنسبة للاتصال معايا، اي واحد بغى يتصل معايا كاين الانستغرام AOB Immigration Canada، وكاينه صفحه الفيسبوك ديال القناه اللي هي AOB Immigration Canada. التليفون كنعطيه اللي هنايا، ما كنقدرش نعطيه لبرا لانه ما كيبقاش يسكت ليا. اوكي. J'ai un visa travailleur, permis ouvert, regroupement familial, et je vais entrer pour la première fois au Canada pour rejoindre mon mari qui est travailleur qualifié.
دونك الا فهمت الزوج ديالك خدا الوريقات ديالو بغا يدير الباريناج. اوكي. D'après les exemptions, j'ai le droit d'entrer, je pense que c'était prévu pour le 2 après avoir autorisation par mail. L'agent de bord tunisaire m'a empêché d'embarquer. Il a scanné mon visa et il l'a envoyé à madame. Le 6 qui conseiller de Maghreb. Et quand il m'a dit c'est un voyage non essentiel sans même voir la fin. Est-ce que c'est normal؟ اولا كتبتي ليا داكشي طويل باش نقراه كامل. مي انت الا فهمت في حبسوك ما تخلوكش تطلعي للطياره، ولكن راه واش عندك شي ورقه، واش عندك لا ريزون بيرمانونس، واش عندك اون كونفيرماسيون دو لا ريزون بيرمانونس. ما عندكش، ميمكنش اللي يخليه يجي. اوكي، ما يمكنش يخليه يجي. اللي كيجي شكون هما الناس اللي عندهم بيرمي ديتود ولا عندهم فيزا. انت قلتي راه عندك الفيزا، عندك الفيزا نورمالمون خاصو يخليك تجي. اوكي، اللي عندهم فيزا خاصك يخليك تجي. ابار الا كان هما عندهم شي انستركسيون بيناتهم كيقول لك يجي ترافايور ايترونجي وما يجيش لي كونجوان ديالو بوتيتر. مي هنا كتبتي ترافايور كاليفي، ما فهمتش واش هي ريزيدونت ولا tu vas accompagner ton mari qui est travailleur étranger. شويه عندك اللي ميساج عندك اختي. اذا كان المغرب والسعوديه شي اسئله كتحط الله يهديك. الله يجزيك سي ابراهيم، تهلاو في روحكم. بارك الله فيك، بارك الله فيك. Bonjour cher prof, marhaba. S'il vous plaît, pour une immigration, mis à part les autres critères, je peux m'engager dans notre expérience avec seulement un an d'expérience. Oui, tu peux t'engager avec une seule année d'expérience, mais il va falloir voir les autres critères. Est-ce qu'ils vont te permettre d'avoir le score? Il a qu'une tirette qualifié, programme fédéral de travailleurs qualifiés. راه خاصك شي حوايج يكون عندك، تكون عندك السكور ديال السيستم دو كلاسمون جلوبال اس سي جي، وخص يكون عندك سيستم دو نوطاسيون تكون عندك 67 على 100 وبعاد لي زوت كريتير. اوكي، غير تكون عندك عام ولي كريتير هازين لك السكور ويهزوك على واحد عنده 50 عام ديال الاكسبيريونس. راه ديبون على لي زيليمون الاخرى، لي فاكتور اخرى اللي كاينين. سلام ابراهيم. J'ai fait ma demande de permis d'études depuis le 26 février et déjà fait les données biométriques. Je ne crois pas à propos de mon permis d'études. Est-ce que c'est normal? Je vous remercie. اش نقول لك، دابا الناس معطله ولو ريتم الخدمه شويه ناقص. نتمنى يكون خير ان شاء الله. يكون خير. Mon fils est admis dans une université à Québec. Quelles sont les chances de profiter des conditions d'exemption du montant forfaitaire? ما فهمت السؤال. كتقول لي ان ولدك غادي ادمي في يونيفرسيتي كيبيك لي كونديسيون ديكزومبسيون دي مونطون فورفيتير. انا ما خباريش يا اخي، ما فهمتش السؤال ديالك، اسمح لي. قمت بتقديم طلب الهجرة لكندا ببرنامج أريما، وعندما أردت أن أقوم بامتحان اللغة الفرنسية مطلوب ذلك، وفي ذلك الإجراءات الحجر الصحي، وجدت أن جميع مواعيد الامتحانات التي ستقام في المدن المجاورة ستكون بعد انتهاء المدة المنوحة لي. هل أنتظر حتى انتهاء المدة؟ وبالتالي إقفال هذا الملف ثم أقوم بفتح ملف آخر في أريما، أو أقوم بمراسلة الجهة المسؤولة على البرنامج؟ لا، راسلهم راه يمكن لك في مون بروجي في البروفايل ديالك تيليشارجي سميتها ابلودي تيليفيرسي. كتب لهم وقول لهم ودي ها شنو وقع، شنو عندنا حنا في المغرب الى اخره، الحجر وشنو كاين الى اخره. راه ما يمكنش ليا نصيفط لكم المسائل او الامتحان في الاجال اللي مطلوبه. وزيدون انا ما عرفتش واحد القضيه، انا دائما ما كنفهمش واحد القضيه. واحد كيمشي يحط دوسي في اونتري اكسبريس في اريما وهو مازال ما دوش امتحان فرونسي ومازال ما دارش ليكيفالونس، راه خطا كبير. صور راه كيعطوك شهرين او 3 شهور باش تجاوب، نفترض غيفوت صافي تمشي لك تعاود من الاول عاود جديد. وكتب لهم الله يرضيك، كتب لهم. هذه دعوه للناس اللي دايرين اونتري اكسبريس ولا اريما، قبل ما تحطوا الدواسه ديالكم دوزوا الانجليزيه او الفرنسيه او بجوجهم، حسن راه كيطلعوا المستوى.
بالنسبة للطلبة المغاربة اللي باقيين ينتظرون بلدهم فهناك إجراء يجب القيام به لكي لا يضيع عليهم ملف هجرة مكلفة. إلا إجراء على وقت تكتب للناس l'immigration راهي ياخذ بعين الاعتبار. Si le cas, le CAQ couvre toute la durée des études, est-ce que j'aurais besoin de le renouveler par d'une prolongation permis d'études après décembre 2020 après décembre 2020 ضروري خصك تجدد CAQ. Ok, c'est couvre toute la durée des études, est-ce que j'aurais besoin de le renouveler. الCAQ ملي كيسالي لي زيتود ديالك علاش غتغونوفليه؟ إلا سالا علاش غتغونوفليه؟ إلا سالت القراية ديالك غادي يطلب ديك الساعة البيرمي ديتود إلا كان نون غونوفلي وكنتي القراية ديالك مازال ما كملاتش كاع يمكن لك خصك تغونوفلي السياك، راه ميمكنش تغونوفلي البيرمي ديتود وما تغونوفليش السياك. اوكي بون نشوفوا أسئلة أخرى. où je peux trouver le livre que tu as la loi sur l'immigration. هذا غادي تلقاه، شوف شي واحد اللي كان في كندا غادي يمشي ان شاء الله ياخذه لك، راه كاين اون لين يشريه ويجي لعنده للدار ويصيفطك مع شي واحد اللي هابط سميتها المغرب. اوكي سولت الله يجازيك بخير، شحال تكلفة دراسة داب كويزين في كوليج لاصال؟ السي الوليد كوليج في لاصال غالي 26,000 دولار داب ديال كويزين، حيت عندهم واحد الريستورون تحت كيتعلموا فيها. دونك كانت اتصلت بي واحد السيده فعلا تلاقيت مع في المكتب ديالي عندي وراتني الدوسي فيه 26,000 دولار. اوكي غالي، ولكن راه من احسن المعاهد ديال لا كويزين. انا نصيحتي الا تخلص 26 تخلصها في البوبليك، لانستيتي اوتيلي دو كيبيك للتوريزم لوتيلري دو كيبيك مزيان. درت فيه واحد الحلقه قلب عليها، هذاك احسن، هذاك هو زوين مخير. كاين تحت منهم كاين ريستورون، كاين كافي، ناس اللي ماشي مسلمين راه كاين تحت البار حتى هو كيديروا فيه ستاج وكيخدموا فيه. كاين لي شومبر فوق هو بحال لوطيل، هذاك احسن. لا تعطي 26 سير هذاك. حصلت على عقد عمل قمت بجميع الإجراءات أون لين، صيفطوا لي ان فيشي باش نحط الباسبور سونتر في اس اف ديال سو تريتونس ديال بيز دي شارج قبل الجائحة كورونا بسيمانة. باغي نعرف واش كاين شي سيت باش نعرف فين وصلت أمور. وشكرا. طونك لو دوسي ديالك كي نا با ايتي تريتي في لو سيستيم عندك باش تعرف ابار تعيط لهم، حيت اون فوا لو دوسي ديالك إلي تريتي وكتكون عندك واحد النمره ولا ريفيرونس كتدخل كتكري ان كونت كيف وريتكم، ان كونت مع canada.ca وكيمكن لك تعرف فين وصل الدوسي ديالك. يس ابراهيم pour un expulsé الله يحفظ de la France elle peut déposer une demande pour Québec normal non elle ne peut pas. اي واحد اللي ساكن خارج البلد دو ناسيوناليتي ديالو وساكن في واحد البلاد كتسمى ديك الساعه بي دو ريزيدونس ابيتويل وعنده البابي ديالي ليغالمون ريزيدون تما، عنده الحق يطلب يحط ليميغراسيون ويطلب بيرمي ديتود ولا بيرمي ترافاي اللي بغا، شريطة ان يكون مقيم سميتها ليغال، عنده وراق ديالو. واحد طالب في اوكرانيا عنده ورقات ديالو كيمكن ليه يدفع في كيبيك. اوكي دونك اسمح لي لي زيكسبوزي ils ne peuvent pas déposer ni demande d'immigration, ni demande de permis d'études, ni permis de travail. Il faut qu'ils soient des résidents, des gens qui habitent dans le pays étranger à leur pays de nationalité. Il faut qu'ils résident d'une manière légale, يعني عنده les papiers. دونك غنشوفوا شي سؤال آخر. بلاتي واحد الصحة في طورك الله يبارك فيك. Je me présente, je me nomme XY, je suis avocat avec une expérience de 14 ans الله يبارك. Est-ce que je peux avoir l'équivalence pour être admis au barreau québécois ou bien si vous avez une idée ou vous avez des contacts avec des avocats. Il y a des avocats صحابي. Je veux des renseignements plus profonds.
ما كنعطيش حوايج سطحيين وسطاتوا d'aller chercher l'information. Concerne toutes les démarches à suivre et ou bien sur le site web où je peux. Donc غيكون هذا هو السؤال الاخر اللي غنجاوب الاخ لافوكا. باش تكون افوكا هنايا، باش تكون افوكا خاصك تكون مقيد في لوردر دي باغ، وباش تقيق وباش تقيد في لو باغو ديال لي زافوكا خاص يكون عندك باك دروا في الدروة، قرا 3 سنين ورا الباك. وملي تقرا 3 سنين ورا الباك كتمشي تقرا في واحد المدرسه ديال الباغو سميتها ايكول دو باغو، كتقرا 6 موا، من بعد كدير ستاج ديال 6 موا في كابيني، من بعد كدوز امتحان ومن بعد اونتروتيان، عاد كتقيد كتخلص كوتيزاسيون ديالك وكتولي membre en règle dans le barreau des avocats. Maintenant, si ta question concerne quelqu'un qui exerce le métier, la profession libérale d'avocat ailleurs, voilà comment ça marche. Vous allez déposer votre dossier chez le barreau des avocats du Québec ou bien n'importe quelle province. Ils vont étudier votre dossier. À ce moment-là, après l'étude et l'analyse, on va vous dire quelles sont les matières que vous allez étudier à l'université. Donc, vous allez, mon ami, retourner au banc des études dans les universités, la faculté des droits. Une fois que vous allez terminer, sûrement, on va essayer de créditer des cours si jamais vous les avez déjà pratiqués, soit dans votre métier en tant qu'avocat ou bien dans le cursus des études dans votre pays. Généralement, il y a des professeurs qui m'ont enseigné, c'est des avocats, mais qui étaient aussi des avocats ailleurs. Ils ont étudié, donc les études, vous allez faire des études. Donc, allez-y chez Google, écrivez barreau du Québec et vous allez trouver comment devenir un avocat ou une avocate. J'espère que je vous ai bien clairement répondu à ta question. Mes amis, c'était la dernière question. Je vous remercie pour votre attention. Je vous souhaite une très belle journée. D'ici une prochaine capsule, je vous souhaite une très belle journée. Je vous dis, mes amis, à la prochaine. الله يفرزكم. رمضان كريم. صحة فطوركم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.